يا سعد ريح المزابل صابنا، يا سعد ريح المزابل صابنا، وانكسر عود البخور ببابنا. يا سعد ريح المزابل ظل جرح وما لقينا الريم بصوان الذبح. صارت اهل القاع كانت في الله. يا سعد ريح المزابل ظل جرح وما لقينا الريم بصوان الذبح. صارت اهل القاع كانت فلح وقام شايبنا يتوسل شاب. يا سعد عود البخور انطر قفاه، والمزابل قامت تدور وراه، وقلت فضليك الزت بنيها. يا سعد عود البخور انطر قفاه، والمزابل قامت تدور وراه، مو قلت بالضيج الوقت ابن المخربط جاه. يا محمد جولة ظلت كالصفير ومستويها البارحة يوكل الطريق. وصفة النور الشعر يخبز فطير. يا ابو محمد جولة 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 ظلت للصفير ومستويها البارحة يوكل الطريق. وثبة النور الشعر يخبز فطير. بلهجة الخرسان شنو عتاب؟ بس رفيق وكل شي ما نفهم بعد، والمنصة الخاوي قام لها وصعد. بس رفيق وكل شي ما نفهم بعد، والمنصة الخاوي قام لها وصعد. انا قلت العام تاهت يا سعد، وبقت اللالي المضيف شبابنا، سرجنا المستحى والغيرة صار الماضي، وغريجة على السلف طبت عراضتنا، عراضة على العراق المات ما ادري شلون، هوسنا ولقينا الموت هوستنا، قعدنا على الرصيف انتاني طفلة تفوت، اجت ومقبعة ومن بكت بكتنا، قالت من شفتكم قلت لام اليوم جثة والد بتابوت وصلتنا. شنو قلت لها بابا؟ ايش قلت على التابوت؟ جثة والد لي هسه ما جتنا. بكيت ودنقت قالت لي شيل الراس، بعد بيها حكوا هموم قصتنا، لا تنظر هدوم وتقول بيه الخير، انا وامي لبسنا هدوم جارتنا. بكيت ودنقت قالت لي شيل الراس، بعد بيها حكوا هموم قصتنا، لا تنظر هدوم تقول بيهن خير، انا وامي لبسنا هدوم جارتنا. عندنا وداعتك نص بيت بالايجار، غربة ولا تظن بالديرة ديرتنا. نقعد بالغدا ناكل تمر وطحين، ونضم الفصم حصة عشيتنا. عندنا ببيتنا بس باب والبردات، بعنا الباب والبردات سترتنا. عندنا ببيتنا بس باب والبردات، بعنا الباب والبردات سترتنا. نتغطى بسعف وننام على العابور، امس بعناها للايجار بطوتنا. انا وام نتخاير للزيارة منين، نمشي بكربلاء ونجيب كروتنا. قالت بيع دمعك واليتامى هواي، دمع شلون ابيع وهو. قالت بيع دمعك واليتامى هواي، دمع شلون ابيع وهو كشختنا. قالت بيع صوتك بنت للخرسان، لا يما حرام نبيع حيبتنا. مو رحنا امس بعنا القطع للسوق، خلنا نرجع اليوم نبيع صوبتنا. ولا واحد اجانا من السياسيين وجاب من النفط والقاع حصتنا.